السلام عليكم اخوتي، معكم نوفل العلي. نكمل لكم الشرح ديال تصحيح باساج 2015 الشعبة ديال تي سي او متاع 2015 فاريون واحدة ولا سانتيز واحد. في جوج فيديوز اللي سابقين كنت كنصور بواحد الطريقة أخرى، إنه كنت شابر التليفون بيد وكنشرح بيد، كنت شوية معذب وكنظن نتوما مكنتوش قادرين تتبعوا معايا مزيان. لذلك قلت نصور هيدا يعني من ليكرون دو بيسي. يعني المهم عندي هنايا البي دي اف فيه امتحان، عندي بي دي اف فيه تصحيح د الامتحان. الإشكالية الوحيدة اللي كاينة في هاد الطريقة ديال تصوير بلان كونطابل، ولكن أنا في ما وصلت شي كونط غنقول لكم نيميرو دو كونط باش نتوما يعني ملي تكونوا تصححوا امتحان تجبروا بلان كونطابل حداكم. بي دي اف ديال الامتحان غنزلكم في الديسكريبسيون. المهم نكملوا. هنايا في اخر فيديو كنا وصلنا لهاد لوبيراسيون ديال اكور دان بري. بالنسبه للطول اسمحوا لي، بالنسبه لطول الفيديو كنضطر نطول في الفيديو باش نشرح لكم، ماشي يعني كنحاول يعني فيها شرح للدرس، يعني شرح للكونط. بالنسبه اخوتي الكونط كنت احسن حاجه باش تفهموا هي تخدموا بزاف التمارين، يعني تخدموا باش تفهموا كونط خصكم تخدموا التمارين. كونط ماشي ديك الموديول، ماشي ديك الماده ديال القواعد وديك الشيء، لا. كونط موديول اللي خصك تخدم فيه بزاف التمارين باش تشوف جميع الحالات. لذلك انا نحاول ناكسيليري في هذه المده على حسب تقربوا لي باساجات، وحتى الناس ديال لافاك يعني اللي عندهم كونط اس 1 اس 2 يقدروا يعاونوا هادشي. غنشرحكم دابا، نكمل لكم لا دوسي ديال لي زوبيراسيون كورون، مورا نشرحكم لامورتيسمون بروفيزيون اللي كاين في هذا الامتحان، وان شاء الله تفهموا اللي كاين. المهم نكملوا كما قلت لكم. كنا وصلنا في اخر فيديو نزلته في هذه لوبيراسيون ديال 24 جوج اكوردي ان بري ان سالاري بار شيك نيميرو اس 25 رومبورسابل دون 2 زون. انا عاود نشرح لكم ماشي مشكل، نعاود نشرح لكم لوبيراسيون باللغه العربيه. بالنسبه للكونتاكت خوتي خصكم تكون عندكم شويه فرونسي. كونتاكت تعتمد على فرونسي باش تفهموا لوبيراسيون وباش تعرفوا شنو الكونت تستخدموا في بلان كونطابل. المهم انا نشرح لكم هاد لوبيراسيون. اكورد ان بري ان سالاري بار شيك. اعطينا واحد البري، يعني حنايا عطينا فلوس لواحد الخدام كسلف. واحد الخدام عندنا ان سالاري، يعني واحد الخدام عندنا بار شيك، يعني عطينا له شيك غومبورسابل، يعني غيتخلص على مدى عامين، يعني ما يتردنا حتى يدوز من عامين من هنايا، ولا فالور هي 15000 درهم. في هاد لوبيراسيون يعني طبعا كما عرفوا كاين ديبي وكريدي. الكونت اللي غنخدموها في الديبي هو واحد الكونت اللي كاين في كلاس 2 يتسمى بريو بيرسونيل. خوتي ملي كنعطيو حنايا واحد السلف لواحد الخدام عندنا، كاين جوج حالات: يا اما نستعملو واحد الكونت كاين في كلاس 2، يا اما نستعملو واحد الكونت كاين في كلاس 3. كاين واحد الكونت في كلاس 3 سمحوا لي نفتش عليه. كاين واحد الكونت في كلاس 3 نيميرو دو كونت ديالو هو آه، آه، بوست 343 بيرسونيل ديبيتور. هاد الكونت كنا غنستعملوه كون كان عطاونا مثلا قالوا لنا اكورد ان بري ان سالاري بار شيك اس 25 رومبورسابل دون 5 موا، قلب نعم. كنا نستعملو هاد الكونت اللي اسمو بيرسونيل ديبيتور بوست 343 343. ولكن هنا حنا عندنا رومبورسابل دون 2 زون. c'est-à-dire كوا يعني يعني مدة طويلة دا كنستعملو واحد الكونت اللي كاين في كلاس 2 اللي كيتسمى بيرسونيل بري او بيرسونيل. النيميرو دو كونت هو 2411. هاد الكونت كنستعملوه ملي كيكون عطينا واحد البري لواحد بيرسونيل على مدى طويل اكثر من عام. لذلك كما كتشوفوا كي هنايا البيتي اللي عملت عفوا عملت هاهي بري او بيرسونيل 2411 بلا فالور 15000. هنايا ما كاينه لا تي في لا والو، حتى شنقول خوتي كيما عييت نقول لكم ملي ما تشوفوا ما هضروا ما كتبولناش ديك اور تاكس اشتي، عرفوا ما كاينه لا تي في والو. هنايا هاد 15000 هاهي، لا عفوا هاد 15000 حتى حافيه، يعني 15000 درهم، يعني ما كاين لا تي في لا والو. لذلك بري او بيرسونيل كيما قلت لكم في الديبي تكون ديال كلاس 2. حنا كنعرفوا لي كونت الكلاس 2 والكلاس 3 والكلاس 5 والكلاس 6 كيكونوا في الديبي. كلاس 5 على حساب ودا تزادت ديك الكونت، يعني تزاد لا تريزوري كنعدلو في الديبي، نقص كنعدلو في كريدي. شرحت لكم هادشي في الفيديو السابق. كما قلت لكم هنا بريو بيرسونيل في الديبي 15000 درهم. نشوفو شنو نعدلو في كريدي. قالولنا فين هي اكوردي ان بري سالي بار شيك. بار شيك يعني باغ لا بنك، يعني حنايا يعني هاد البيرسونيل ملي غنعطيولو الشيك هو غيمشي للبنكة يصرفها. الفلوس اللي عندنا في البنكة في الحساب ديالنا غينقصو،
الا كيما قلت لكم ملي كينقص لا تريزوري كنعدلوها في كريدي لذلك من لا بنك في كريدي. هذه هي لوبيراسيون كما تشوفوا بخي بيرسونيل في الدي بي بنك في كريدي 15000 درهم لا دات ليبيلي. انا مكنمشي ليبيلي اكسليري شويه ولكن كاين الكركز الاساتذه اللي كيصحوا كيردوا البال لليبيلي. 25 جوج ليفريزون دو لا كوموند ريلاتيف على لافونس د 10 جوج فاكتور اس 13 72800 اور تاكس ليفريزون. يعني حنايا صارلنا واحد لا كوموند اللي عندها العلاقة بلافونس اللي تعطاتنا في 10 جوج. ها هي لوبيراسيون د 10 جوج ريسو شاك نيميرو 1 دان كليون كوم افونس سور ان كوموند ا ليفري دون 20 جوج. نحاول نشرح لكم هاد لوبيراسيون على الله تفهموها. في 10 جوج جا عندنا واحد كليان قالنا غنعطيك واحد 8000 درهم وغتوجد لي واحد لا كوموند، قال لي هادي افونس، غنعطيك 8000 درهم كافونس وغتوجد لي واحد لا كوموند اللي غتصادى لي من هنا 20 جوج. هذا هو الشرح اللي كاين في 10 جوج. داز ديك 20 يوم جات 25 جوج ليفريزون دو لا كوموند. ملي جات 25 جوج ديك لا كوموند اللي تجبرنا اللي تعطينا فيها واحد لافونس غنسردوها لديك الكليون اللي عطانا لافونس. وديك الليفريزون ديال البرودوي فيني المقدار ديال لي برودوي فيني اللي صرنا له هما 72800 درهم اور تاكس. عندكم تقولوا 8000 درهم، لا 8000 درهم غير واحد المقدار، غير واحد لافونس، ولكن لا فالور جلوبال ديال ديك لوبيراسيون ديال ليفريزون هي 72800 درهم اور تاكس. وهاد السيد عطانا 8000 درهم كافونس. حنا شنو عملنا كريتو عملنا في 10 جوج؟ ها اللي كريتو عملنا في 10 جوج شيك اون بورتفوي في الديبي حتى عندنا شيك وكليون افونسي ا كونت روسي، يعني حنا تلقينا ديك لافونس روسي في كريدي كونت كاين كلاس 4 44 21. هنايا في هنايا اللي وقع انه ديك الكونت ديال لافونس اللي كان في كريدي في لوبيراسيون ديال 10 جوج، اللي كان في لوبيراسيون ديال 10 جوج هادي انوليوه حيتاش صافي مابقاش كيتعتبر افونس، صافي يعني جات لا دات ديال ديك ليفريزون. ها هي انوليتو كليون افونسي اكون روسي ب 8000 درهم نفس لا فالور اللي عطانا لافونس انوليتا. ماشي جات له فلوس ولكن صافي مابقاتش كتعتبر افونس، كتعتبر خلصه ديال ديك لوبيراسيون. يعني انا بعت له لي برودوي فيني هو عطاني 8000 درهم قبل عملنا افونس حيتاش يعني خلصني قبل ما نصرد له السلعه، ولكن دابا انا صرت له السلعه ديك 8000 درهم كتعتبر بحال اللي خلصني. دونك هنايا ليفريزون دو لا كوموند ريلاتيف. دابا نهضروا على الديبي ونخليو كريدي. في الديبي عفوا غنهضروا على الكريدي ونخليو الديبي. في الكريدي حنايا ليفريزون دو لا كوموند، يعني حنايا اللي صرنا السلعه، يعني هنايا دي فورنيسور. هنايا كاين اللي يقول هنايا ما عطاونا حتى علامه انه حنا بعنا برودوي فين. فعلا ما كاين حتى علامه في هاد لوبيراسيون على انه بعنا البرودوي فين، ولكن خصكم تعرفوا واحد الحاجه. في اون انتربريز ملي كاين دو تيب دونتربريز، كاين انتربريز كوميرسيال وكاين انتربريز اندستريال. ما معنى كوميرسيال هي لونتربريز اللي كتعاود تبيع في الحاجه بدون اوكان ترانسفورماسيون. ما كاين بحال دابا مهرجان كنمشي تشري سلعه مثلا من الشركه المصنعه كتجيب ديك السلعه وديك السلعه كتعاود تبيعها. دابا في حال هنايا كتسمى مهرجان شرات المارشانديز اجا دو مارشانديز من واحد الفورنيسور وديك مارشانديز نيتهم بدون اي ترانسفورماسيون. ديك السلعه نيت شبراتها بحال دابا لافاش كيشات مثلا ما جا مشى شريت لافاش كيري من شركه لافاش كيري عملتها في ستوك وعاود باعتها في مارجان كتسمى فون دو مارشانديز، يعني اشا دو مارشانديز وعاودات بايع فيهم يعني فون دو مارشانديز. ولكن هنايا لا، انا هادشي اكتشفتو في لي زوبيراسيون لي مور هاد لوبيراسيون ديال 25 جوج. لذلك في الامتحان خصكم تقراو لي زوبيراسيون كاملين يقدر يفيدكم في شي معلومه. هنايا انا اكتشفت لي زوبيراسيون اللي مرادو كاين الحالات ديال فون دو برودوي فيني، يعني هاد لونتربريز اندستريال، يعني هاد لونتربريز كتشري لي ماتيغ بروميير كتصنعهم وكتبيعهم على شكل برودوي فيني، يعني هادي اون اونتربريز اندستريال. بحال هنايا لافاش كيري المثال اللي عطيتكم ماماجان كتعتبر اون اونتربريز كوميرسيال، لافاش كيري لا اون اونتربريز اندستريال حيت هي اللي كتمشي تجيب الحليب ديال البقر وما نعرف شنو وكتخلط وكتجخلط وكتخرج لنا واحد المنتوج اسمه لافاش كيري كتعرفني كون اونتربريز اندستريال. المهم بين قوسين هادشي.
دونك هنايا قلت لكم اكتشفت انه برودوي فيني يعني فون دو برودوي فيني غنعدلوها في كريدي بلا فالور 72800 اور تاكس 72800 اور تاكس يعني كاين التيفيا كيما قلت لكم. ها هي فون دو برودوي فيني 71211 فون دو برودوي 72800 اور تاكس غنضربوها في 20% اللي هي التيفيا فاكتوري. ملي غتضربوا هادي غتضربوها في 20% غديكم هاد لا فالور. تاكدوا هاد الطريقه كيفاش كنحسبوا التيفيا للناس ما عارفينش. 72800 ضرب 20% كديكم 14560 اللي هي لا فالور. اذا دابا هنايا عرفنا شنو نعدلو في كريدي كيبقى. وحنايا سبقنا انيلينا هاد الكونت ديال كليون افونسي اكونت 6000 درهم. طبعا بدا خلينا 8000 درهم بوحدها في الديبي وهادو جوج ما يكونش كاين ليكيليبر ضروري خصنا نعملو ايكيليبر بين الديبي وكريدي. هنايا في هاد لوبيراسيون علاش استخدمت انا كونت دي كليون حيتاش هما في لوبيراسيون ديال ليفريزون دو لا كوموند ريلاتيف على لافونس ما جدوش الهضره انه باش تخلصنا او لا واش خلصنا ولا لا. ايه هو عطانا واحد لافونس في 10 جوج ولكن هذا ما كيعنيش انه هو ملي غنعطيو له السلعه يعني ملي غنعملو ليفريزون يخلصنا. يعني انا نعاود لكم كيفاش الستوريا ديال هاد القضيه. عطاني واحد لافونس في 10 جوج على واحد الكوموند. هاد افونس بحال اللي كتاكد انه تينا جدي في هاد لوبيراسيون بحال ملي تينا مثلا كيفاش نقول لك ملي يكون عندك شي عرس كتمشي لواحد القاعه او لا ما عرفتش كتعطي لهم واحد المقدار الفلوس باش كتاكد انه بحال غارانتي بحال غارانتي. اولا مثلا كتمشي تشري شي طارطه ماشي موطع كتعمل كوموند كدير لهم بحال الطارطه كتسمى 500 درهم كدير لهم واحد لافونس ديال 100 درهم. وملي كترجع كدي يعني ديك الطارطه ديالك كدير لهم الباقيه. هذيك هي الاوبيراسيون. ولكن هنايا عطاني لافونس ولكن قال لي ما نخلصكش دابا حتى من بعد نخلصك. هذا هو الشرح ديال الاوبيراسيون. اذا يعني دابا هاد فون دو برودوي فيني اكريدي يعني واخا ما كتوالناش ولكن نتوما تكون تفهموها. يعني هاد فون دو برودوي يعني يعتبر بحال هنايا فون دو ليفريزون دو لا كوموند ريلاتيف على لافونس فاكتور الريغلومون يعني ابري 5 موا ولا جو سي با. لذلك كنعدلو كليون صافي. يعني كيفاش عرفت لا مونطون كليون كتجمع 72800 زائد 14560 كتحسب التوتال ديال هاد الجوجه كتناقصو منه 8000 اللي خرج لك. كنا تكون فهموا المهم خصكم ديما تركزوا الدي بي. يعني ضروري في زوبيراسيون خصكم تاكدوا من واحد الحاجه انه الدي بي توتال دي بي ناقص توتال كريدي خصو يخرج لكم زيرو تما اللي توتال كريدي. هادي لوبيراسيون 25 جوج. ستاشن جوج انسترومون دي سالير موا دون فالور توتال دو 250 درهم. وتي هنايا انا وقع لي واحد الغلط نسيت ما عملتش ليكريتور ديال هاد لي دو اوبيراسيون في التصحيح اللي عملتو انا كما كتلاحظوا. يعني عملت 25 جوج هاد ليكريتور اللي عملتها انايا كنسمحوا لي يعني ما عملتش ليكريتور حيت دابا كاين عفوا كاين ليكريتور ديال 26 جوج وكاين 28 جوج. انا كان وقع لي واحد الغلط قلت يمكن ما كاين اوكان اكريتور في لوبيراسيون ديال 26 جوج ولكن ملي جيت بحثت اكتشفت انه كاين واحد ليكريتور اللي خصنا نعدلوها في 26 جوج وكاين ليكريتور اخر خصنا نعدلوها في 28 جوج. حيت كاين بزاف ملي يقرا يقول انغيسترومون دي سالير دو موا دان فالور توتال دو 200 يقول هادي هي لونغيسترومون يعني اللي ما كاين يعني ما قالولناش شي انه ريغلومون. ولكن واخا كاين لونغيسترومون راه كاين واحد ليكريتور اللي متعلقه بالونغيسترومون. دونك انا نحاول نقول لكم ليكريتور اللي كنعدلو هنايا. اولا هنايا خوتي انغيسترومون هنايا كاين ريغلومون. ملي كتشوفوا لونغيسترومون اخوتي خصكم تعرفوا تعملوا هذه هي ليكريتور ديالها. ملي تشوفوا الحاله ديال لونغيسترومون دي سالير هذه هي ليكريتور اللي كتكون في الغالب. نحاول يكون الشرح مزيان هنايا. المهم ها الجورنال ديالنا ها الجورنال عفوا توتال 26 جوج. في الدي بي غنخدم واحد الكونت هنايا. ملي كتشوفوا لونجسترومون غنعدلو الكونت اللي معروف ديال 6171 ها هو 61 غي مينيراسيون عفوا rémunération du personnel الدي بي
نيميرو دو كونت ديالو هو كاين كلاس 66171. وفي كريدي غنخدمو واحد الكونت اللي بزاف ما كيعرفوهاش، ولكن هذا هو الكونت اللي غنستخدموه في هاد لوبيراسيون كيتسمى ريمونيراسيون، حتى هو كيتسمى ريمونيراسيون، ولكن دو اخوتي يعني خصو يتعطى. ريمونيراسيون يعني كيفاش نقول لك، يعني بحال يعني حنايا خصنا ما نعرفش كيفاش نشرح لكم يعني هاد الكلمه ديال هي تقريبا على نفس المعنى ديال هاد الكونت، ولكن هاد الكونت كاين كلاس 4 يعني كتعتبر اون ديت. ريمونيراسيون بيرسونيل. المهم نتوما خوتي ملي تشوفوا اونجسترومون ماشي الريغلومون كتسمنوا هاد الكريتور. وانا نقولكم شنو تعملوا في 22 جوج. نيميرو دو كونت عفوا، نيميرو دو كونت ديالو راه كاين في كلاس 4 كتعتبر ديت. كنعرفو كلاس 4 باسيف سيركيلون كونت اسمه رقم 4432. لا فالور كيما قالولنا عطاونا لا فالور 250,000 درهم. 250,000 درهم، وتانايا 250,000 درهم. هذه هي لوبيراسيون 26 جوج، هذه هي ليكريتور اللي كتكون في 26 جوج. ملي كتكون اونجسترومون اخوتي ماشي ريغلومون، اونجسترومون شي امتحان اخر بانت لك اونجسترومون دي سالير دو موا دون فالور توتال، هذه هي ليكريتور اللي غتعدلوها. هذه هي ليكريتور، عفوا نسيتها في التصحيح اللي عملته في بي دي اف. مي ايوا ها هو ليكريتور صحيحه. يعني انا ملي كنت كنظن ما كاين اوكان كريتور، ملي فتشت وسقسيت هذه هي ليكريتور اللي خصنا نعدلوها. 250,000 درهم 29 جوج. 28 جوج اخوتي ها هي ليكريتور ديالها. 28 جوج 28 جوج 28 جوج بكل بساطة غنانيلو هاد الكونت ديال ريمونيراسيون دو بيرسونيل. الناس اللي كيكونوا كيقراو الصالير موديول ديال الصالير في الاس تي ولا كاين اللي كيقراو حتى في لافاك في الاس 2 صالير ولا ادمينستراسيون دو بيرسونيل، غيكونوا كيفهموا فوقاش كنستخدموا هاد الكونت ديال ريمونيراسيون دو بيرسونيل. ريمونيراسيون دو بيرسونيل كنعدلوه في الدي بي، كنانيليوه وكنعدلو هنايا كيما كتشوفوا اخوتي. هنايا شوف دابا اونسترومون قلت لكم هذه هي ليكريتور ديالها. كنعملوا ريمونيراسيون دي بيرسونيل ديال كلاس 6 في الدي بي، وريمونيراسيون دو بيرسونيل ديال كلاس 4 في كريدي. كان في 22 كنانيلو الكونت ديال كلاس 4 كنرجعوها في الدي بي، يعني كنعملوا لانيلاسيون. هنايا الريغلومون، هنايا خلصنا ريغلومون دو صالير، يعني كان علينا واحد لا ديت واحد الدين، ولكن دابا وفينا قلنا الخدامه هاكم فلوس ديالكم خلصناهم باغ فيرمون بونكير. يعني لا بنك في كريدي، يعني حنا الفلوس اللي كانوا عندنا في لا بنك نقصوا، يعني تريزوري نقصات، يعني لا بنك في كريدي بنك 40 3 جوج 5 1 4 1 250,000. وكذلك هنايا عفوا هنايا 0 زايدة واقيلا 0 زايدة هنايا 0 زايدة. صافي هذه هي لاكريتور 26 جوج 22 جوج. نعاود نقول لكم اخوتي ملي تشوفوا انجسترومون دي سالير ها ليكريتور، ملي تشوفوا موراها وقالوا لكم ريغلومون كتانيلو هاد الكونت كتعجبوه في الدي بي باغ فيرمون بونكير لا بنك في كريدي حيتاش لا تريزوري نقصات. اذا هذه هي ليكريتور ديال 26 جوج. سمحوا لي هاد ليكريتور هادي غلطه ما تديوهاش عليا، كنت ماشي هي هذيك. انا فكرت قلت انه كاين اوكان كريتير في 26 جوج، وعملت في 28 جوج ريمونيراسيون دي بيرسونيل كونت كلاس 6 اللي معروف، وعملت بنك، ولكن ماشي هي هذه لي كريتير اللي خصنا نعدلوها. دونك صافي جاونا على 26 جوج 28 جوج. كنجيو دابا ل 28 جوج. 28 جوج ريغلومون دي سالير عفوا دابا اوبيراسيون اللي موراها 31 واحد في شهر 3. لوبيراسيون ديال واحد في شهر 3 هي vente de produits finis contre هادي vente واخا مكتبانش ولكن vente de produits finis contre chèque bancaire montant brut 400,000 درهم remise 5%. هادي اسكونت مكتبانش مزيان حيت الورقة
مثنية. transport assuré par les véhicules de l'entreprise يعني بور فورفيتير طبعا، واللي كيأكد لنا هادشي تبيع 20%. emballage consigné 1000 درهم pour 50 caisses facture numéro دي 68. vente de produits finis اولا اكيد لا فاكتور في هاد لوبيراسيون تشوفوا remise اسكون ترونسبور عفوا نخرجكم تعدلوا لا فاكتور. هي لا فاكتور، هي لا فاكتور دو لوبيراسيون. مونطون بري، مونطون بري كما كتشوفوا 400,000 درهم، ها هو مونطون بري 400,000 درهم. كنشوفوا لي ريدكسيون كوميرسيال، عندنا الغوميس 5%، هنا عملوا 400,000 درهم في 5%. اللي ما كيعرفش كيفاش بحال الطريقة اللي كيحسبوا بها التفية، 400,000 غنضربوها في 5% كتعطينا 20,000. ها هي الغوميس 5%، 20,000. دابا غنحسبو النيت كوميرسيال. كما كتعرفو النيت كوميرسيال كنعدلو 400 مونطون بروي غنقصو، حيت هادي ريدكسيون تخفيض ماشي ماجوراسيون. التخفيضات هما لي غوميز لي سكونط، ماجوراسيون تيفيا ترونسبور امبالاج. 400,000 غنقصو منها 20,000 كتجينا 380,000. فوالا هذه هي الطريقه ديال الكوميرسيال. دونك كيما حسبنا غوميز غنحسبو لي سكونط، غنعدلو 380,000 لي سكونط في 2%، غتجينا 7,600. كيما قلت لكم اسكونت هي ريدكسيون يعني تخفيض، ولكن ملي غنعملو هادي نيت كوميرسيال ناقص السكونت ما غنمشي نيت كوميرسيال، هادي نيت فينونس تحتاج لسكونت ريدكسيون فينونسيير. انا 380,000 ناقص 7,600 غتجينا هاد لا فالور اللي غنعدلو حنا النيت فينونسيير. صافي جاوبنا على الغوميز، جاوبنا على الاسكونت. قانون ترونسبور اسيوري بار لي فيكول دو لونتربريز 1500 درهم اور تاكس والتي في 20%. اولا غنحسب التي ديال النيت فينونسيير، يعني التي في اللي كتكون دائما غنعملو نيت فينونسيير 300. هادي ماشي التي في ديال الترونسبور، انا كنقسمو التي في 20%، التي في العاديه والتي في ديال الترونسبور. كنعملو نيت فينونسيير اللي هو 372,400 غنضربوها في 20% غتجي لي هاد لا فالور. بغيتي تاكدوا غتجيكم هي 74,480. غتعادلو النيت فينونسيير، هادي التيفيا ماجوراسيون زياده ماشي تخفيض، يعني غنعادلو دابا ماشي مشكل. دابا هادي غنهضروا عليه حتى نكونوا نحسبوا النيت ابي. قالوا لنا بور قالوا لنا 1500 درهم، وقالوا لنا التيفيا ديالو 20%، حيت بور فورفيتير. بور فورفيتير يعني استعملنا لي بروبر مويان دو لونتربريز، يعني استعملنا الكاميونات ديالنا، يعني ما مشيناش عند شي شركه اخرى وكرينا الكاميون. اذا غنعدلو 1500 غنضربوها في 20% غتجينا 300. فحنا عرفنا كتبقى واحد الحاجه هي لومبالاج كونسيني. يعني بمعنى ماذا امبالاج كونسيني؟ انا نحاول نشرح لكم معنى امبالاج كونسيني. امبالاج كونسيني هي انه انا بعت له السلعه، ملي بعت له السلعه هاد السلعه نسالو في شي لومبالاج. وهاد لي زومبالاج ماشي غيديهم بروحو ولا ماشي كتعتبروش لي زومبالاج، كتعتبروا امبالاج ريكوبيرابل و ريكوبيرابل نون ايدونتيفيابل. حيت لي كاس كيتعتبروا امبالاج ريكوبيرابل نون ايدونتيفيابل. نشرح لكم هاد القضيه باسهل طريقه وواحد الطريقه اللي كلشي كيعدلها. مشيتي للبقال مشيتي من عنده مناضه الزاج كوكا فانتا بوم سبرايت، غتعطيلو مثلا كوكا 6 دراهم واقيلا، كديرو 6 دراهم وكتزيد واحد 2 دراهم اخرى باش ديك 2 دراهم كتعتبر ديال الخاوي. كيقول لك كتخلصوا 6 دراهم كوكا ديال المنتوج وكتزيد واحد 2 دراهم خاوي. كيقول لك ملي غترجع عليه خاوي غنرد لك 2 دراهم ديالي. ها هي هذيك كتصافي بحال ضمانه. غتعطيلو 6 دراهم وغتعطيلو 2 دراهم، يعني 8 دراهم بالمجمل. 2 دراهم غير ضمانه، ماشي يعني ماشي غتلقى عنده. ملي غترد له تينا الخاوي هو يرد لك 2 دراهم ديالك. وهذه هي الحال. تينا النهار اللي غتشرب ديك مناضه وغتردها له غتقول لك الخاوي يرد لك 2 دراهم ديالك. هذه هي قضيه لومبالاج كونسيني. هذه ابسط مثال باش تفهم هاد قضيه امبالاج كونسيني ب 6000 درهم. كنعملوها في لا فاكتور تعتبر حتى هي ماجوراسيون ولكن بحال الطريقه اخرى، ماشي ماجوراسيون اللي غتبقى دائما من بعد غترد. امبالاج 6000 درهم صافي. من امبالاج 6000 درهم دابا غنجيو نحسبوا النيت ابي. النيت ابي كيفاش غنحسبوها؟ غنعدلو النيت فينونسيير غنزيدو عليها التي في 20%،
كما قلت لكم التي في تعتبر ماجوراسيون ماشي ريدكسيون، يعني غنعادلو هادي 372,400 زائد 74,480 غنزيدو عليها بور، كتعتبر حتى هي ماجوراسيون. علاش؟ حيت انا ماشي انا غنسرد له السلعه في الكاميونه، وديك الكاميونه ماشي غنصدرو باطل، نقول له غنحسب عليك الكاميونه مازوط الطريق الخدام. اذا بوغا 500 درهم، التيفيا ديالو 20%، 300 هي 300 درهم، وزيد عليهم بلاص 6000 درهم. اذا ملي غنعملو نيت فينونسي زائد التيفيا زائد بوغ زائد التيفيا سيغ بوغ زائد امبالاج، غتجينا هذا هو النيت ابي. نجيو للكريتير ديالو، غنبداو بكريدي فون دو برودوي فيني. غتقولي ما عرفتي برودوي فيني، غنقول لك هاي فون دو برودوي فيني. فون دو برودوي فيني كنعدلوها بالنيت كوميرسيال، كون مكانش نيت كوميرسيال كنعدلوها بالمونطون بروت. النيت كوميرسيال عندنا، اذا نعدلوها بالنيت كوميرسيال هي 380 الف درهم. غنعدلو شنو موراها، عندنا بوغ فورفيتير. حنا كنعرفو ملي كيكون بوغ فورفيتير كنعدلو الكونت اللي كاين في كلاس 7 اللي هو بوغ فخي اكسيسوار فاكتوري 7 1 جوج 7 6، فالور اوغ تاكس ديالها 1500 درهم. غتقول لي شنو هاد الكونت؟ كاين بزاف ما يقولوش ما جبتي هاد الكونت. هاد الكونت عنده علاقه بالامبالاج. انا نحاول نشرح لكم الامبالاج. خوتي ملي كيكون امبالاج على عاد كونسيني، يعني امبالاج حالة سينا فورنيسور عاد عطيتيه، وفي حالة سينا كليون يلا عاد شبرتيه، كاين جوج لي كونت ديال هاد الحاله باش ما تدخلش. في حاله كنتي تينا هو فورنيسور، يعني تينا اللي بعتي، وملي بعتي ديك السلعه، وفي ديك السلعه خبعتيها في واحد لومبالاج اللي من بعد غادي ترد لك، كتستعمل واحد الكونت اللي كاين في كلاس 4 كتسمى كليون ديت بو امبالاج ماتريال كونسيني، هو اللي كاين في 4.25 كاين في كلاس 4 باسيف سيركيل. هاد الكونت كتستعملو في الحاله ديال لومبالاج كونسيني، وفي الحاله ديال انو تينا فورنيسور ماشي كليون. لذلك في لوبيراسيون دائما اول حاجه خصكم تركزوا عليها واش تينا فورنيسور ولا كليون. دائما كنقول هاد القضيه، خصك تركز واش تينا فورنيسور ولا كليون، هي مفتاح ديال انه تعرف تخدم هاد لوبيراسيون. حنا هنايا كليون فورنيسور حيت فون دو برودوي فين حنا بعنا السلعه، دونك كنعدلو كليون دي طومبالاج كتكون حنا كنعرفو كلاس 4 كتكون في كريدي. داكشي اللي عملت كليون، هذا لابريفياسيون ديال كليون ديت امبالاج ماتريال كونسيرني 44.25 بلا فالور 6000 درهم. تي في فاكتوري جمعت فيها تي في 20%، 74,480 وزدت عليها 300 اللي هي 74,700، هذه 7 74,780. هادو هما لي كونت اللي غنستعملوهم في كريدي. في الدي بي شغنستعملو؟ في الدي بي غنستعمل الموين دو ريغلومون فون دو برودوي كونتر شيك بونكير. قلت لكم ملي كتبعتينا السلعه، يعني سينا هو فورنيسور تخلصتي بار شيك بونكير، ما كنعدلوش لا بونك، كنعدلو شيك كوم بورتفوي، حيت هذا غير شيك تلاقينا غير لا شيك، وداك الشيك عملنا في الجيب ديالنا، ماشي نيشان مشينا صرفنا. اذا نعدلو شيك كوم بورتفوي في الدي بي بالنيت ابي، حنا كنعرفو لا موين دو ريغلومون كنعدلوه بالنيت ابي. ها هي 74 454,680 عملناه في الدي بي. باقينا ليسكومب. هنايا خصنا نشوفو عاوتاني واش حنايا فورنيسور ولا كليون. حنايا فورنيسور، اذا اسكونت اكوردي حنايا اللي عطينا ليسكوب ماشي حنايا اللي تلقينا ليسكونت. اذا اسكونت اكوردي 6,368 7,600. ملي غتعملو هادي زائد هادي وتنقصوه من التوتال ديال الكريدي غيجيكم زيرو، يعني لوبيراسيون يعني كاين توتال دي بي قد توتال كريدي. هادي هي لوبيراسيون ديال 1/3. غنحاول نكمل لكم لوبيراسيون جوج 3 وغنوقف باش ميكونش فيديو طويل، حيت انا كنلاقي صعوبه شويه في الابلود ديال الفيديو، كيدي مده طويله بزاف، وتا نتوما باش ما تملوش، حيت ضروري خصني نطول، يعني كنضطر نطول في الفيديو باش نشرح لكم، ماشي يعني كنوريكم غتصحيح وصافي، ولكن خصني نشرح شويه. 5/3 حتى هي فيها فاكتور اشا دو ماتير بروميير كريدي. اذا هنايا اول حاجه كنكتشفوا انه حنا كليون اكريدي، يعني فورنيسور، يعني اكريدي يعني فورنيسور في كريدي. مونطون بروي 160,000 درهم اور تاكس، ها هي 160,000 درهم اور تاكس. غوميس 5%، غنعملو 160,000 درهم غنضربوها في 5%، عطينا النيت كوميرسيال. ها هي 160,000 ملي غضربوها في 5 عفوا شحال في 5%. ها هي غنوريكم الطريقة مرة أخرى. 160,000 في 5% كتعطيكم 8,000، هي اللي عملتها. 160,000 وغميس 8,000،
هادي غوميز ريدكسيون يعني تخفيض 160,000 ناقص 8,000 كتعطينا نت كوميرسيال 152,000. 152,000 اسكونت 2%، يعني غنعدلو نت كوميرسيال 152,000 غنضربوها في 2%، غتعطينا 3040 حدا الاسكونت. غنعدلو 152,000 غنقصو منها 3040 عطينا نت فينونسيير، حيت اسكونت واحد الريدكسيون فينونسيير ماشي كوميرسيال. ملي كتكون ريدكسيون كوميرسيال كنعدلو نت كوميرسيال، ملي كتكون ريدكسيون فينونسيير كنعدلو نت فينونسيير. وبالنسبه اذا قالوا لنا مثلا كيقول لك اذا كانوا جوج ديال ريدكسيون كوميرسيال، مثلا نقول ميز 2% وغافي 3%، كتعدل نت كوميرسيال واحد وكتعدل نت كوميرسيال جوج، في الجورنال كتعتمد على النت كوميرسيال الاخراني يعني جوج اولا ثلاثه ولا اربعه على حسب شحال ديال نت، شحال ديال ريدكسيون كوميرسيال كاين في لوبيراسيون. اذا 152,000 ناقص 3040 كدينا 142,960. اسكونط منها امبالاج كونسيني نخليها هي الاخرانيه. فري ترونسبور هنايا اولا غنحملو التيفيا ديال نت فينونسيير، غنعدلو نت فينونسيير هادي غنضربوها في 20% غدينا هاد لا فالور 142,960 غنضربوها في 20% غدينا 29,792. هنايا خصكم تفتحوا معايا ودكم مزيان، كاين هنايا بزاف اللي وقع له الغلط في هاد القضيه ديال الترونسبور. هنايا اشا دو ماتيغ بروميير، يعني هنايا في هاد لوبيراسيون حنايا كنهضروا على راسنا انه دي كليون. هنايا في الترونسبور ما قالولناش ركزوا على واحد الكلمه مهمه، قالنا افري ترونسبور ريغلي ديريكتومون او ترونسبورتور. نحاول نشرح لكم هاد لوبيراسيون بحال الخرافه. حنايا كليون مشينا عند واحد فورنيسور، قلنا له خليني تسرد لي خليني نشري من عندك شي سلعه، ونفترضوا حنايا اللي كليون حنايا في طنجة والفورنيسور كاين في كازا. كليان يعني خصو شكون اللي يسرد له السلعه، الفورنيسور يقول له انا ما عندي مو ترونسبور، دبر راسك مشي عند شوف كريك كاميون ولا شي حاجه، داكشي لاباس. انا الكليان اللي في طنجة مشيت لواحد الشركه، المهم شركه الكاميونات، كريت عندهم كاميونه، انا كريت كاميونه انا خلصته. هنايا ماشي فورنيسور ما تدخلش مره في لوبيراسيون ديال الترونسبور. انا مشيت عند واحد الشركه كريت كاميونه جبتها معايا، قلت له مشيت للشيفور قلت له طلع لكازا جيب لي شي سلعه وتردها لي. انا خلصتو فورنيسور ما عنده حتى دخله. لذلك ولا جيتو تلاحظوا في لا فاكتور اللي عدلتها ما عملتش مره، ما جبتش مره الحس ديال الترونسبور، عملت 20% امبالاج ني طابي، ما كاينش حس الترونسبور كما قلت لكم. حنا كنعرفوا لا فاكتور كيعاد لا فورنيسور، وهنا الفورنيسور ما عنده حتى دخله في الترونسبور. ولكن بالنسبه لي كليون انا عندي واحد لاشارج ديال الترونسبور، حتى شي عندي انا خلصت واحد الترونسبور، واحد شركه ترونسبور، لذلك خصني ندوزها في جورنال. لذلك كان عاد لو بورسيغ اشا 61,425 1400 درهم لا فالور اوغ تاكس ديال الترونسبور، ضربتها في 14% ماشي 20%، حيت هذا بور دي بور. مشيت عند واحد الشركه ماشي الترونسبور ديالي وماشي الترونسبور يعني مشيت لواحد الشركه كيسمع عندهم كاميون او ان سي اف ولا سي تي ام ولا ما عرفتش شركات ديال المهم شركه ديال الكاميون ولا الترونسبور. دافي ريكيبيرا بسيغ شارج 196 درهم، ملي غنعملو 1400 نديروها في 14% يعطيني 196 درهم. غنعدل في كريدي كيس، تقول لي ما جبت هاد الكيس، ملي كتشوف واحد لا فالور اللي قليله كتعدلو الكيس، كتعدلو شي لا بنك. هنايا فالور يعني كتعتبر شي كبيره، اذا غنعملو 1400 زائد 196 توتال غنعدلو في كريدي كيس 1596. دابا عاد نعملو لا باساسيون ديال الجور ديال لا فاكتور. قالوا لنا achat de matière première، ها هي achat de matière première à crédit، يعني achat de matière première واحد الشارج اللي كتكون كلاس 6 نيميرو دو كونت 1 2 1 النت كوميرسيال، كاين شي نوت كوميرسيال كاين المونطون بروي، كنعملو مونطون بروي 152,000 درهم. التيفيا ديالو ها هي 20%، 29,792. هنايا تقول لي عارفين شنو هاد الكونت، وهادشي اللي هضرت عليكم قبيله، قلت لكم في لومبالاج كونسيني خصكم تردوا بال واش نتوما كليون ولا فورنيسور. هنايا كليون ملي كنا دي فورنيسور عملنا واحد الكونت اللي كاين في كلاس 3 اللي هو فورنيسور كريونس بور امبالاج اي ماتريال كونسيني 3 4 13، ولكن حنا هنايا دي فورنيسور عفوا في لوبيراسيون اللي قبل كنا دي فورنيسور عملنا واحد الكونت اللي كاين في كلاس 4 اللي هو 44 25 كتعتبر ديت. حيتاج انا كما قلت لكم ديك فلوس غضمانه، يعني من بعد غنردهم ليك كليان، ولكن هنايا انا جيت كليون ديك لا فالور د لومبالاج عطيتو له،
ولكن ملي غنرد لومبالاج هو مطالب انه يرد لي ديك الفلوس ديالي يعني. فهمتوني؟ ديك كنستعمل واحد الكونت ديال كريونس اللي هو اللي اسمه فورنيسور كريونس بور امبالاج اي ماتريال ا روندر. ركزوا لي على ا روندر يعني فورنيسور كريونس بور امبالاج يكون ماتريال ا روندر. 3 4 13 نيميرو دو كونت ها هو. لا فالور ديال لومبالاج 2500 درهم. كنحاول نكونفيرمو السوق ديال لومبالاج. ملي كتكون فورنيسور كتخدم واحد ملي كتكون فورنيسور في حالة لومبالاج كونسيني. هنايا باقي ما وصلناش للمرحلة ديال واش كيفاش الحالة ديال لومبالاج اللي رجعوا لنا. حنا باقي هنايا كنهضروا انه الا عاد عطينا لومبالاج في حالة ديال فورنيسور او الا عاد تلقينا لومبالاج في حالة كليون. حنايا هاد لوبيراسيون جينا دي كليون انا عاد لو كونت ديال فورنيسور كليون امبالاج اي ماتريال 2500 درهم. في كريدي كيما قلت لكم غنعدلو هاهي à crédit, achat de matière première à crédit يعني fournisseur بالنت à payer هي 181 252. وزيد عليها هنايا جينا دي كليون يعني اسكونت اوبتوني تلقينا واحد ليسكونت هي 3040. غتعملوا التوتال دي بي ناقص توتال كريدي خاصها تخرج لكم زيرو باش تعرفوا انه البيرسيون صحيحه. غنوقف هنايا باش ما نطولش عليكم ويكون شي فيديو طويل بزاف. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد الشرح وفي كومونتير نتمنى تقولوا لي واش مزيانه طريقه الشرح ولا نرجع كيما كنت كنصور بالتليفون. معكم نوفل والعالي. كنتمنى تعملوا لي ابون وجيم. والناس اللي ما عجبهمش الشرح يقولوا لي شنو ما عجبهمش الشرح. وشكرا.